بعد ما كنت نشرت الفيديو شرح شامل المنصة ديال كيك، جاوني بزاف الاسئله. الناس ما عرفوش كيفاش يجيبوا stream key ديال القناة ديالهم في كيك. فهاد الفيديو جيت نشرح كيفاش نحصلوا على stream key ديال القناة ديالنا، بحيث ان المنصة كتطلب منك واحد الكود اللي فيه 6 ديال الارقام، والناس ما عرفوش منين يجيبوا داك الكود، سواء ال PC ولا الهاتف. الا كنتي متابع الفيديو، ما تنساش تخلي معكم شي like، شي commentaire. الا عجبتك القناه، ما تنساش تشارك معنا. الا بغيتي تدعم القناه، تقدر تنتسب معنا في القناه. ويلا ندخلوا في التفاصيل. صاحبي صعيب تعرف شنو عندي في الطن. وقبل ما نبداو الشرح، خصنا نانستاليو هاد l'application، سواء كان عندك اندرويد ولا ايفون. عايز installer هاد l'application ديال التحقق بخطوتين ديال جوجل. كتانستالي، اول حاجة غندخلوا للقناة ديالنا في كيك. كما كتشوف، بعد ما كندخلوا لكيك، كنتكيو في ال profil ديالنا من هنايا، وكنتكيو في ال settings، وكنتكيو في ال security. كيف ما كتشوفوا هنايا، عندنا التحقق بخطوتين طالعه بالخضر. الا كانت طالعه بالاحمر، كتكون déjà مفعله. الا كانت طالعه بالخضر كيف ما كتشوفوا، كتكون باقي ما فعلاتش وعاد غتفعل. كنتكيو في enable. كيف ما كتشوفوا، كيطلعوا معنا هاد ال QR code. الا كنتي فاتح كيك من ال PC ديالك، غيطلع لك هاد الكود، وغتدخل ديك l'application ديال جوجل وعاد تسكانيه. دابا انا في الحالة ديالي ما عندي كيفاش نسكاني في نفس التليفون. كتكوبي هذا الرمز اللي تحت QR code، من بعد كتمشي l'application وكنتكيو في الزائد اللي عندنا تحت، وكنتكيو في enter a setup key. هنا كنسميو كود باش كنبقاو عاقلين داك الكود ديالاش، وهنا غنكتبو your key، ديك ال key اللي كنا كوبينا كنحطوه هنا بهاد الطريقة هادي، وكنتكيو في add. كيف ما كتشوفوا، une fois كنكتبو هذا الكود هذا، كيطلع لنا هنا، هاي كيف ما كتشوفوا كي الكود طالع مع واحد ستة ديال الارقام. دابا كنرجعو لكي وكنتكيو في continue، كيطلعوا لنا هذه ستة الارقام هادو. كنرجعوا l'application وكنكوبيو هذا الكود هذا، وكنرجعوا وكنحطوه هنا. وهذا الكود هذا كيتبدل كل 15 ثانية ولا كل 10 ثواني، ممكن يبقى يتبدل دابا ساعة باش حتى ما يقدر يدخل للقناة ديالك. كيف ما كتشوفوا، دابا تفاعلت معنا التحقق بخطوتين. الا رجعنا وتكينا في stream URL and key، الا بغينا مثلا نكوبيو هاد stream key، غنتكيو في هاد العينينه هادي. دابا كيطلع لنا هاد الكود هذا، ودابا عرفنا ملي غنشوفوا هاد الكود هذا. كنرجعوا l'application وكنشوفوا الكود، كنتكيو فيه، دابا كيكون déjà تبدل، وكنمشيو للمنصه ديالنا. كيف ما كتشوفوا، كنكوبيو هاد الستة ديال الارقام. كيف ما كتشوفوا، ها هو stream key تفعل معنا هنايا. دابا نقدروا نكوبيوه من هنا ونحطوه يا اما في OBS او في Streamlabs او اي application كنا غنخدموا بها. الا استفدتي معنا في هذا الفيديو، ما تنساش تخلي معكم شي like، اشترك معنا في القناه. كان معكم معاذ، peace عليكم.